السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين لديهم تساؤل بالطبع، وهذا التساؤل سوف نصحح فيه مفاهيم مهمة سوف تفيدهم، وكذلك سوف يستفاد منها بالطبع لكل من هو مهتم بالتقديم على القرعة العشوائية الأمريكية على العموم. إذا هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحباء، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذا بالنسبة للتساؤلات المطروحة من طرف الإخوة والأخوات، وأخص بالذكر الذين هم مقدمون على القرعة الأمريكية لسنة 2025، وبالطبع هم قدموا عليها في السنة الماضية أي 2023، وبالضبط في شهر 10 أي شهر أكتوبر الماضي. هنا التساؤل المطروح من طرف هؤلاء، يعني هم قدموا على هذه القرعة بتاريخها، لديهم قلق وحيرة. هل بدأت المواعيد والمقابلات التي تخصهم؟ هل بدأ المقدمون عليها بالتوصل برسالة الموعد والمقابلة؟ إلى غير ذلك من التساؤلات المهمة التي سوف نصحح لكم فهمها بالواضح لكي تتضح لكم الصورة أكثر وأكثر، ولكي تطمئنوا على إجراءات تقديمكم على القرعة الأمريكية بالطبع والمسمات ب DV25. إذن أولا، كل من هو قدم على القرعة الأمريكية في أكتوبر الماضي أي شهر 10 من سنة 2023، هنا نسطر عليها، فأنتم محسوبون على القرعة الأمريكية لسنة 2025. وسوف يأتي التساؤل: لماذا؟ لأن إجراءاتكم سوف تتم مزامنة مع دخول سنة 2025، ولا ننسى بأنه هناك أشهر قليلة أخيرة من سنة 2024، وهي كذلك تستقبل فيها المواعيد والمقابلات التي تخص الإخوة الذين هم قدموا في الشهر الماضي أي شهر أكتوبر. بالطبع سوف تبتدئ المواعيد والمقابلات التي تخصكم في شهر أكتوبر من سنة 2024 أي السنة الحالية، وسوف تستمر الإجراءات سارية المفعول باستقبال المواعيد والمقابلات وإرسال المواعيد إلى دخول سنة 2025، ثم تستمر وتتبع لأشهر إلى أن نصل إلى نهاية الإجراءات في شهر 9 من سنة 2025. إذن هنا وضحنا لكم النقطة الأولى والتي تعتبر مهمة وتخصكم وتتعلق بالمعنيين بالتقديم على القرعة في أكتوبر الماضي من سنة 2023، وأنتم بالطبع ونؤكد عليها من جديد محسوبون على القرعة الأمريكية لسنة 2025. لهذا نسميها بالقرعة الأمريكية لسنة 2025، وبالطبع نحن نقدم عليها دائما قبل، أي نقدم مثلا في سنة 2023 في أكتوبر، ثم هناك إجراءات تتبع ما بعد التقديم، سوف نوضحها لكم قبل قليل لكي تتضح لكم الصورة أكثر وأكثر. ننتقل إلى النقاط المهمة التي تتبع ما بعد التقديم على القرعة الأمريكية بتاريخها. هنا أنصحكم بالانتباه إلى هذه النقاط التي سوف أسردها عليكم. كل من هو قدم بالتاريخ الذي وضحناه لكم في بداية الفيديو أي أكتوبر الماضي من سنة 2023، فما من شيء نفعله. بالطبع كل من قدم على
هذه القرعة بتاريخها، أي القرعة الأمريكية سنة 2025 وقدمنا عليها يعني السنة الماضية، فهنا ما عليكم إلا الانتظار إلى أن نصل إلى ظهور النتائج في شهر ماي المقبل، أي في هذه السنة الحالية أي 2024. تظهر فيها نتائج كل من قدم على القرعة الأمريكية في أكتوبر الماضي، وبالضبط ظهور نتائج هؤلاء الذين قدموا على هذه القرعة بتاريخها أي في شهر أكتوبر الماضي سوف تظهر في شهر ماي المقبل من سنة 2024. إذا دائما أنا أؤكد وبالطبع أكرر لكي بالطبع أصحح المفاهيم، لأن هناك العديد من الإخوة ليس لديهم فهم دقيق عن الإجراءات التي تسبق التقديم والإجراءات التي تأتي ما بعد التقديم على القرعة الأمريكية. هناك إخوة فقط لديهم فكرة: أنا قدمت على القرعة الأمريكية، سوف تصلني رسالة الموعد والمقابلة. هنا نؤكد هناك إجراءات تسبق، وهناك إجراءات بالطبع تأتي ما بعد التقديم على القرعة الأمريكية، ولازم أننا نعرف ما لنا وما علينا فيما يتعلق بالقانون الموضوع في التقديم على القرعة العشوائية الأمريكية، ماذا يسبقه وماذا يأتي بعده. أتمنى أن تكون هذه النقطة واضحة. ننتقل إلى مرحلة أخرى بالطبع هنا لازم كذلك الالتفات لها والانتباه لها. تأتي المرحلة المهمة ما بعد ظهور النتائج في ماي المقبل. هناك إجراءات يشتغل عليها الفائزين المقدمين على القرعة. عندما يفوز الفائز فلازم عليه أن يقوم بإرسال استمارة اسمها DS 260 إلى مركز كاساسي بالولايات المتحدة الأمريكية لأجل دراسة هذه الاستمارة التي تخص الشخص المعني بالأمر. وهناك مراحل وخطوات تتبع من ضمنها صدور يعني النشرات، والنشرات بالطبع تأتي ما بعد دراسة الDS التي تتعلق ب الذي أرسل استمارة الDS أي الفائز بالقرعة. وكذلك ما بعد النشرات يأتي إرسال رسائل الموعد والمقابلات بالطبع للذين قد درست يعني ملفاتهم أو استمارات الDS التي تخصهم لدى مركز كاساسي بالولايات المتحدة الأمريكية. وعندما يتوصل الفائز إن شاء الله برسالة الموعد والمقابلة، هنا إتمام الإجراءات الأخيرة للفائزين الذين يعنيهم الأمر للحصول على الفيزا بالسفارة الأمريكية ببلدانهم الأم. وبالطبع هذا للتوضيح بالمختصر المفيد، وإن شاء الله مستقبلا سوف أتابع معكم هذه الإجراءات خطوة بخطوة ومرحلة بمرحلة إلى أن تصلوا إلى بر الأمان. هذا كله للتبيان وللتفصيل والشرح لكي تتضح لكم الصورة أكثر وأكثر، ولكي تكونوا على بينة من أمركم، ولكي تعرفوا ما لكم وما عليكم. وللخلاصة، إذن كل من هو مقدم على القرعة الأمريكية في أكتوبر الماضي من سنة 2023 فأنتم معنيون ومحسوبون على القرعة الأمريكية لسنة 2025. نعم، أنا أعلم أن هناك إخوة يعرفون يعني ماذا يفعلون، يعرفون يعني الأشياء التي سوف تتبع التقديم على القرعة الأمريكية سنة 2025، ولكن هناك إخوة ليس لديهم الفهم الدقيق عن القانون الموضوع فيما يتعلق بالقرعة الأمريكية على العموم. وسبق أن وضحنا بأن النتائج التي تتعلق بهؤلاء الذين قدموا على القرعة الأمريكية في أكتوبر الماضي سوف تظهر النتائج التي تخصهم في ماي، يعني في السنة الحالية، ماي المقبل من السنة الحالية أي 2024. وإجراءات استقبال المواعيد والمقابلات التي تخصهم تبدأ في شهر 10 من السنة الحالية أي من سنة 2024، وتظل أي يعني المواعيد والإجراءات مسترسلة سارية المفعول إلى نهاية السنة المالية. وبالطبع السنة المالية من سنة 2025، لهذا أنتم
وللتأكيد ونسطر عليها محسوبون على إجراءات القرعة الأمريكية لسنة 2025. أتمنى أن تكون هذه النقطة واضحة. وللتذكير من جديد، أنتم قدمتم على القرعة الأمريكية لسنة 2025، وكذلك إجراءاتكم سوف تمر في 2025 مع بضعة أشهر الأخيرة من سنة 2024، وعليكم الصبر ريثما تظهر نتائج تقديمكم على القرعة الأمريكية التي قدمتم عليها في أكتوبر الماضي. وإن شاء الله سوف تستقبلوا النتائج عبر الموقع التابع لوزارة الخارجية الأمريكية، والذي يتعلق بنتائج القرعة الأمريكية في ماي المقبل من سنة 2024. أما حاليا وللتأكيد فالمعنيين بالموعد والمقابلة هم الذين قدموا على القرعة الأمريكية لسنة 2024، وهؤلاء بالطبع إجراءات فوزهم قد تمت، ظهرت النتائج، وكذلك هم بالطبع قدموا على هذه القرعة في شهر 10 من سنة 2022، وسوف يتمموا إجراءاتهم في شهر 9 من سنة 2024. هذا لكي تبدأ يعني استقبال المواعيد والمقابلات التي تتعلق بالإخوة الذين قدموا على القرعة الأمريكية لسنة 2025 في أكتوبر الماضي. وهؤلاء بالطبع هم الذين يعنيهم الأمر باستقبالهم من طرف السفارة الأمريكية، أي الذين قدموا على القرعة الأمريكية لسنة 2024. أما أنتم الذين قدمتم على القرعة الأمريكية لسنة 2025 فأنتم إن شاء الله مستقبل يعني إجراءاتكم لا زالت يعني النتائج لم تظهر بعد. إذن الانتظار والصبر ريثما يعني تظهر النتائج التي تخصكم، وإن شاء الله سوف نتابع معكم ملفاتكم كذلك إلى أن تصلوا إلى بر الأمان. أتمنى أن تكون يعني التساؤلات المطروحة من طرفكم قد صححنا مفاهيمها، وإن شاء الله خير. ممكن في حالة أنه لديكم أسئلة ممكن أنكم تقومون بوضع تعاليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف بالقناة برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. بالنسبة للقناة محتواها هو عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم، وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة هي دائما في خدمتكم، ترحب بكم جميعا بدون استثناء، وأسألكم الدعاء وبالتوفيق للجميع، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.